السلام عليكم ورحمة الله. خدموا هاد ال TD اللي كيتعلق بال partie ولا بال chapitre les intérêts composés. التمرين الاول: au bout de combien de temps une somme double-t-elle par capitalisation semestrielle avec un taux de 3% le semestre؟ حتى عطاونا واحد le taux بال semestre وعطاونا capitalisation حتى هي بال semestre. شنو كتلاحظ هنا؟ عطاونا غير معطى واحد، زعما اللي عارفين la valeur ديالو هو le taux 3%. والسؤال ديالنا هو قال لك le temps، يعني كنقلبوا على n صغيرة شحال كتساوي. وشنو كتلاحظ هنا؟ قال لك une somme double-t-elle، يعني C n، هاديك n ما غادي تكون C n غتساوي لنا جوج ديال C zéro. هذا هو كيساعدنا هذا الشيء هنايا. نمشي نديروها في داك المستقيم باش تفهموا اكثر. هاهي، قال لك C zéro، عندنا zéro، la somme واحد، la somme جوج حتى ل n. قال لك ملي غادي تكون n، C n ديالو كيساوينا double، يعني جوج ديال C zéro. هذا هو المعطى، و C zéro ما عارفينش القيمة ديالها. نمشيو نكتبوا العلاقة اللي كنعرفوها حنايا، شنو هي؟ on sait que C n مالها؟ شنو كتساوي؟ C zéro عامل واحد زائد i الكل اس n. حنا شنو عارفين عاوتاني في المعطيات؟ عارفين بلي C n كتساوي لنا جوج C zéro. هاهي، puisque C n كتساوي جوج C zéro، غادي نشد هاد C n هادي نعوضها بجوج C zéro. هاهي، هاد C n هادي عوضتها بجوج C zéro، وهادي اللي هنايا عاود كتبتها. شنو كتلاحظ؟ عندك هنا C zéro وهنا C zéro، شطب عليها. تلفتي سير هاد l'étape هادي، عاد شطب عليها، غادي دير جوج C zéro. عندك هادي، حنا كنقلبوا على n، يعني هاد C zéro نديوها للطرف الاخر. كانت هنايا مضروبه، هنا تولي مقسومه. هيا جوج C zéro ولات هاديك C zéro ولات مقسومه على C zéro، تساوي لنا واحد زائد i الكل اس n. هيا C zéro مشات مع C zéro، غتبقى لنا الجهة جوج والاخرى مازالنا كما هي، واحد زائد i الكل اس n. حنا كنقلبوا على هاد ال n. ديما شي حاجة في الاس كندخلوا عليها في ال maths زعما ln، هنا كندخلوا ال log، نفس القواعد. دخلتي على جوج log، حتى الاخرى دخل عليها ال log. دخلتيها في هاد الطرف هادي الناقص ولا الزائد، حتى الاخر دخل عليه الناقص ولا الزائد، شنو ما كان. حنا دخلت على هادي ال log، ال log ديال جوج كتساوي لنا ال log عامل واحد زائد i الكل اس n. عندنا علاقة بحالها بحال ln، هي ال log ديال a اس b هي b ال log ديال a. اي حاجة ال log كانت عندنا حنا في ال maths، ln ديال a اس b كتعطينا b ln ديال a، بحالها بحال ال log. يعني ال log ديال جوج هادي غادي تهبط، هاد n هادي تهبط، هي هاد n هادي هبطت، n log ديال واحد زائد i. حنا كنقلبو على ال n، يعني هادي نديوها للطرف الاخر. شنو غادي تولي لنا؟ عندك هنا كانت مضروبة، تولي اللي هي مقسومه، يعني هي ال log ديال جوج مقسومة على هادي، هي مقسومة على ال log ديال واحد زائد i، كتساوي لنا n تساوي، هادي نسيت نكتبها، ال log ديال جوج، يعني n كتساوي لنا ال log ديال جوج على ال log ديال واحد. هاد le taux عطاوها لنا هي 3%. هي تجي تكتب هنا ال log واحد زائد 3% بالإشارة ديالها. إلا ما كتبتيهاش بالإشارة، دير ال log ديال واحد زائد 3 على 100، ضروري مفهومة. غادي ديرو هاد الحساب هذا اللي تعطيك 23.45 semestre. هذا هو الجواب. نمشيو للتمرين الثاني. التمرين الثاني: quelle somme faut-il placer maintenant؟ يعني كنقلبوا على C zéro. ها هو السؤال باين، intérêts composés، وعطانا واحد le taux annuel 7% pour obtenir dans 4، يعني من واحد 4 سنين، une valeur définitive de 75 ألف درهم. نشرح هذا الشيء في داك المستقيم. هيا قال quelle valeur maintenant، يعني C zéro ما عارفينش la valeur ديالو. C zéro كتبها كاع، هيا C zéro ما عارفينش la valeur، هي اللي كنقلب عليها. من هادي دوز 4 سنين، شنو هو؟ عطاونا منين داز 4 سنين عطاونا C quatre كتساوي 75 ألف درهم. حنا كنقلبو على C zéro، يعني C zéro شحال كتساوي؟ عندنا علاقة يمكن لك تكتبها directe. غتجي تكتب C n، تجي تكتبها directe، C n كتساوي C zéro. حنا كنقلبو على C zéro، غتجي تكتبها directe الا بغيتي، C zéro كتساوي لنا C n عامل واحد زائد i الكل اس n، الكل اس ناقص n. ولا الا تلفتي فيها انت عارف غير العلاقة الاولى، من تما تجبد العلاقة الثانية اللي هي ديال C zéro. عندنا لي C n شنو كتساوي؟ C zéro عامل واحد زائد i الكل اس n. حنا بغينا C zéro، يعني هاد C zéro. هادي نديها للطرف الاخر، غير بدلت لهم بلايص. هيا C zéro هادي نديها للطرف الاخر، غتولي مقسومه، يعني Cn مقسومة على هادي. هيا Cn مقسومة 1 زائد i على كل اس n. هادي كانت عندنا مضروبه، ديتها هنايا ولات مقسومه. اي حاجة في المقام، عقل عليها، اي حاجة في المقام بغيتي ترجعها مضروبه، هاي هادي راه مقسومة وترجعها مقسومه، رجع الاس ديالو بالعكس ديالو، الاس ديالو بالعكس. شنو عندك هنا؟ الاس n غترجعنا ناقص n، مفهومه؟ هاهي كتبت Cn، هادي تولي مضروبة 1 زائد i اس ناقص n. مثلا كيعطيو هنا ناقص 3، كيعطيو لك هنا ناقص 3، الفوق دير 3. مثلا عطاو لي هنا 3، مثلا نبدل الرقم، مثلا عطاو لي 1 زائد i الكل اس 2، غتولي هنا 1 زائد i الكل اس ناقص 2. صافي، انت الا كنتي عاقل على العلاقة كتبها directe هي الاولى بلا ما تكتب هاد on. Donc عطاونا في المعطيات le taux 7%، عطاونا n كتساوي 4 سنين، عطاونا بلي C4 كتساوي 75,000 درهم. حنا كنقلبو على C zéro، يعني هي donc C zéro كتساوي C4. عاش ديت C4؟ حيت هما عطاونا 4 سنين، بلاصة هاد n ديت 4، ديتي n ماشي مشكل، غادي يحسبوها حتى هي صحيحة. ديال C4 عامل 1 زائد le taux. شنو هو le taux؟ قلنا الا كتبتي le taux هذا، هاد i كتبتيها، الا كتبتي مثلا هكا 1 زائد، عطاونا 7، هي تكتبها 1 زائد 7% هكا في الحساب، ولا تكتبها 1 زائد 7 على 100. هادي اللي كنركز عليها. عندك تمشي دير 1 زائد 7 8، تكتب مثلا كتساوي 8 بلا نسبة، راه غالطة، ما غاديش يخرج الحساب بحال بحال. وعطاونا n هي 4 سنين، هاهي n هي 4 سنين، يعني تولينا ناقص 4، حيت الناقص عندنا هنايا، ناقص ناقص، n هي 4، مفهومة؟ C4 شحال عطاونا في المعطيات؟ 75,000 درهم، هاهي 75,000 درهم. 1 زائد هاد الشي عطات لي 1.07، هادي غير هادي بين قوسين، هاهي ديرتها بين قوسين، 1.07 أس ناقص 4. حسبنا هادشي، خرج لي بلي C zéro كيساوي 57,217 درهم فاصلة 14. هذا هو الجواب. يعني شنو استفدنا من التمرين؟ التمارين بجوج عندنا بلي Cn علاقة، Cn كتساوي C zéro عامل 1 زائد i الكل أس n. عندنا العلاقة الثانية هي C zéro، شنو هي C zéro؟ كتساوي Cn عامل 1 زائد i أس ناقص n. فالتمرين الثاني يمكن لك تجي تكتب directe بلا ما تكتب هاد السطر الاول، بلا ما تكتبو كتب directe هاد الجوج C zéro، حيت علاقة. انا علاش كندير السطر الاول؟ مثلا الا تلفات لك هاد العلاقة وانت عاقل على الاولى ما عرفتيش تخرجها. نتمنى يكون الفيديو واضح، الشرح واضح.